خبر رائع ويطمن اللي بيحب جون سينا، لان جون سينا دايما مستعد للظهور في اي وقت في الدبليو دبليو اي، وهتعرفوا ليه. اما كمان مايك تايسون فمدمر وش واحد من الشباب الرخمين اللي غلسوا عليه داخل طيارة، وهتعرفوا تفاصيل الخبر لان في فيديو. كمان سموا جو مش عايز ينضم للتحالف بتاع ويليام ريجل اللي هو البلاك بول كومبات كلاب. منصور بينضم لتحالف جديد، وشكل كده فيه قصص هتبتدي تطلع خاصة بيه هو، وهتعرفوا تفاصيلها. اما توني كان فغلطان غلطة كبيرة جدا فيما يخص ادارة الشركة، وعمال يقلل من حجم كودي رودز ومدى الفايدة اللي كان بيعملها جوه اي دبليو. كيفن ناش كمان دخل في قضية عالمية قلب الدنيا، وممكن يطلع كشاهد بين الممثل جوني داب وزوجته. الموضوع كبير قوي وقلب السوشيال ميديا في الولايات المتحدة الأمريكية. ما تنساش لايك وشير وسبسكرايب لقناة المصارع، واضغط على علامة الجرس علشان كل أخبارنا توصلك في ميعادها. ويلا بينا. خبر حلو جدا خاص بجون سينا. جون سينا يا جماعة العقد بتاعه بينه وبين الدبليو دبليو اي عقد مهم جدا ويخليك تفرح، لان جون سينا ايام ريسل مانيا كان مستعد ان هو يكون البديل بتاع رومان رينز او بروك ليزنر في حال اصابة اي واحد منهم، او في حال اصابتهم كمان بكوفيد. يعني معنى كده ان العقد اللي بين جون سينا وبين الدبليو دبليو اي بيتيح لجون سينا انه يرجع، لانه هو سهل جدا انه يتبني له ماتش في اي لحظة وبسرعة كبيرة نظرا لقبوله عند الجماهير. وجون سينا ماضي عقد ليجند كونتراكت، وعقد الليجند ده بيتيح للمصارع انه يخرج يعمل انشطة تانية، بس في نفس الوقت بيبقى تحت امر الدبليو دبليو اي وقت ما الدبليو دبليو اي يحتاجه. فحاجة رائعة جدا، وده دليل ان التفاصيل دي اتسربت ان جون سينا هيظهر قريب جدا. مايك تايسون بقى على الرغم من انه تعدى على الشاب ده، بس بصراحة انا لو مكانه كنت هعمل زي ما هو عمل بالظبط، لان الفيديو اللي ظهر ان الولد فعلا كان مضايقه جدا. وادي مايك تايسون وهو بيعجن في الواد عمال يتكلم، وفي الاخر النتيجة انتوا شايفينها. مكان ايدين مايك تايسون علمت في دماغه. مايك تايسون طبعا كان قاعد في امان الله، الولد كان شارب زيادة عن اللزوم، فقعد عمال يتريق عليه، حتى ان هو رمى عليه ازازة مية ودلق عليه مية وقعد يتكلم. مايك تايسون رفض ان هو ياخد معاه اي صورة، فبالتالي بقى الولد قعد يتكلم زي ما حضراتكم شايفين، لدرجة ان الركاب صوروا الموضوع. شبكة تي ام زي هي اللي نقلت الخبر، وواضح قوي ان مايك تايسون مش هيواجه اي تهمة، لان الفيديو بيوضح ان الولد هو اللي بدأ مع مايك تايسون، وان مايك تايسون من كتر زهقه كان بيدافع عن نفسه، بس الموضوع دخل للقضاء برضه. ساموا جو هو كمان تعليقات كده مثيرة، ومش عايز ينضم للتحالف بتاع ويليام ريجل مع جون موكسلي وبراين دانيelson. واضح قوي ان ساموا جو هو راجع كل تركيزه على رينج اوف اونر، واحنا شايفينه خد بطولة التي في تشامبيونشيب قدام جوناثان جريشم، كمان احتفظ بلقب الرينج اوف اونر. كلنا شفنا اللي حصل، وشفنا سانتام ثينج وهو بيهاجم ساموا جو. بس لما اتسأل ساموا جو من نيويورك بوست عن ويليام ريجل، قال ان هو بيكن احترام كبير جدا لويليام ريجل والجون موكسلي وبراين دانيelson، بس هو راجع بقى بعد الدبليو دبليو اي لساموا جو القديم اللي كان بيفضل دايما ان هو يلعب لوحده، على الرغم من انه كان عضو في المين ايفنت مافيا في التي ان اي، الا ان ساموا جو اغلب حياته كان لونر، يعني كان مصارع بيحب يلعب بشكل فردي بدون اي حلفاء. هنشوف بقى ساموا جو هيعمل ايه في الايام اللي جايه، خاصه ان معاه لقب وكمان هيظهر بشكل متكرر في اي دبليو. حاجة كويسة جدا لمنصور بصراحة، وابتدوا يغيروا كده في السيناريوهات. كان دايما منصور بيظهر في وقت قصير قبل العروض السعودية ويتم التركيز عليه، لكن المرة دي بقى ضموه مع ال اي نايت، وكان في حاجة كده دارك قبل بداية عرض سماك داون النهاردة. منصور كده كان بيتقدم ان هو دخل التحالف مع ال اي نايت وميس، وكل ده تقريبا كده تمهيد للتحالف ده، لانه هيبتدي يدخل في السيناريوهات قريب جدا. وحاجة كويسة لمنصور، ويا ريت يستغلوه بالطبيعة دي وبالشكل ده بدل ما يخلوه يظهر قبل العروض السعودية بس.
غلطة كبيرة بقى وقع فيها توني كان، واللي وضح لنا الكلام ده إريك بيشوف. وانا بحب التصريحات دي لانها بتورينا ازاي شركات المصارعة بتدار من الداخل. توني كان بيتكلم لما اتسأل على موضوع كودي رودز، قال يا جماعة يعني ما معناه ان كودي رودز مش مؤثر معايا قوي. انتوا شفتوا عرض ريفولوشن وده كان اهم تاني عرض في تاريخنا وحققنا فيه عدد كبير جدا من المشاهدات، وكان عدد التذاكر تقريبا مباع كله على الرغم من غياب كودي رودز. يعني عايز يقول ضمنيا ان غياب كودي رودز ما اثرش علينا بشكل كبير. واضاف توني كان وقال ان احنا كنا مستعدين لموضوع الغياب ده لاننا عرفنا ان كودي رودز خد القرار بشكل كامل انه هيمشي من AEW. يعني معنى اصح توني كان بيقول انا تحت ادارتي AEW احسن. اما بقى هو عنده مشكلة كبيرة جدا، وتقدر نقول ان WWE اداله ضربة قوية جدا، لان هنا كودي رودز لما ظهر بنفس اللبس وظهر بالتاتو بتاعه طبعا اللي ما يقدرش يمسحه. والمفاجأة الكبيرة ان كل الكلام ده ملكية خاصة لكودي رودز، عكس ما WWE بيعمل دايما بياخد حقوق الملكية الخاصة باللبس والاسماء واللوجوهات. اللي اتكلم عن الموضوع بقى بذكاء هو إريك بيشوف، وقال بمنتهى البساطة المفروض توني كان يضرب نفسه بالقلم كل ما يشوف وشه في المراية، لانه ارتكب غلطة كبيرة جدا وما قدرش ان هو يحصل على الكوبي رايتس بتاعة اسم النايت مير من ايام ما كان كودي رودز بيلعب في AEW. وكمان ساب كودي رودز يمتلك الحقوق الخاصة باسمه وبالاوتفيت بتاعه او اللبس بتاعه وحتى اللوجو اللي حطه على رقبته. وقال ان الموضوع ده كمان غلطة كبيرة ومتكررة مع كل المصارعين خاصة كريس جيريكو. النتيجة كالعادة خسارة كبيرة قوي ل AEW، لان فعلا اللوجوهات ابتدت بقى WWE يستغلها ويعمل تيشيرتات خاصة بيه. وبعد كده المستفيد الوحيد هو كودي رودز من الموضوع بالاضافة لل WWE. كيفن ناش دخل على خط النار في القضية اللي قلب الرأي العام في الولايات المتحدة الأمريكية. كيفن ناش زي ما احنا عارفين يعتبر بعد ما كان مصارع اتجه شوية لموضوع التمثيل، فكان كده بيمثل دور صغير في فيلم اسمه ماجيك مايك، والفيلم ده كان بيمثل فيه مرات جوني داب اللي هي أمبر هيرد. فطبعا هنا كان فيه حفلة خاصة بالفيلم ده بمناسبة انطلاقه. والمشكلة الكبيرة ان كان في مشكلة كبيرة جدا تم ذكرها في المحكمة خاصة بأمبر اللي اتأخرت في الحفلة دي حتى بعد الحفلة بشوية، وجوني داب اتهمها اتهامات خطيرة وحصلت مشكلة بينهم نتيجة لتأخيرها ده لان الحفلة انتهت وهي اختفت تماما. لكن في نفس الليلة ظهر ليها صورة مع كيفن ناش وهي بتحتفل معاه زي ما حضراتكم شايفين، ومش صورة واحدة بس لا ده صورتين. يعني معنى كده ان المحكمة ممكن تستدعي كيفن ناش لانها هي بتنكر بعض الاتهامات، وبالتالي كيفن ناش قد يكون شاهد اثبات لانه هو كان معاه في الحفلة وهم فعلا اتأخروا. وواضح قوي ان جوني داب بيحاول يثبت عليها تهمة الخيانة او حاجة شبه كده، وبيطالبها بتعويض حوالي 150 مليون دولار، 50 مليون دولار نتيجة للمخالفات الخاصة بيها و100 مليون دولار نتيجة انها تعدت عليه وهو قدر يثبت واقعة التعدي دي اكتر من مرة. هناك عندهم عقود الجواز كده عاملة زي عقود الشركات، لو عضو او شريك اخل ببنود بتحصل بقى مخالفات كبيرة قوي، وجوني داب كده من الواضح يعني انه عاوز يقتص منها لانه حصل منها حاجات كتيرة جدا. اما نشوف بقى اللي هيحصل في القصة دي، كمان قصة تقدر تتابعها عاملة زي الافلام كده ينفع يتعمل منها فيلم. تابعونا على قناة المصارع وما تنساش لايك وشير وسبسكرايب. مع تحياتي محمد مصطفى.